الموضوع. طيب لو القرار عندك اليوم، شو الشغلة الاولى اللي بتغيرها بال football اللبناني؟ بعمل 8 فرق وذهاب اياب، وبعمل حوافز مادية للبطل وللثاني. النقل التلفزيوني بيشتغل بغير طريقه، وبخلي كل شو بغير طريقه يعني؟ يعني ما بدك يعني علق؟ لا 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 لا، اليوم لا ما بدك بوقف. اليوم انت بتعلق ال MTV، بتاخذ ال basketball، بتاخذ football. ايه شوف ال contrat ين كيف. ايه مين بيعمل قيمة للعبة، صح؟ okay. وبتعرف شو بيعلي القيمة تبعها؟ وقتها كل نادي بصير ينظم مباراته لإله. اليوم النادي الرياضي بينظم مباراته لإله، الحكمة بينظم مباراته لإله. ايه كل واحد بينظم هو مباراته. تخيل انت اليوم ليك فارس، سؤال بسيط، كم ماتش بالدوري اللبناني بيجيب 40,000 متفرج؟ كم match؟ match واحد، نجمة انصار اذا فتحوا المدينة الرياضية. صح؟ صح. اتخن ماتش بيجيب 7 8000. صح. اليوم النجمة قادر بياخذ يا 7 8000، انصار 7 8000. وقتها بيجبر الاتحاد انه كل نادي يكون له مبارياته، ينظم مبارياته، المدخول المادي احسن للنادي. بيتنظم طريقه قبل، الاعلانات بتصير قريبه على الملعب، النقل التلفزيوني التوقيتي بيتحكم فيه هو. الموضوع بيختلف كليا. 4-5 سنين بصير مثلك مثل ال basket، بعدين ما تاخذ دولار بصير تاخذ $7. هيدا قصدي بالنقل التلفزيوني.